Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marhaba bikoum في فيديو جديد من فيديوهات Bac Facile. Aujourd'hui, on va expliquer comment on va calculer le potentiel d'équilibre. إذا الآن شفنا شحال ديال الفقرات اللي فاتوا حول لوكس ريد. إذا تعرفنا على بزاف ديال المسائل كونستون ديكيليبر بوتونسيال ستاندار إلى آخره. الآن غادي نشوفوا كيفاش كنحسبوا واحد لا بوتونسيال ديكيليبر وشنو كيوقع في ليكيليبر. مزيان. إذا أولا غادي ناخذوا دو اكزومبل. غناخذوا ليكزومبل الأولاني كيكون فيه مثلا يعني غناخذوا المثال اللي درتو في الفيديو السابق. هنا واحد اوكس 1 ريد 1 وهنا واحد لوكس 2 ريد 2 صحيح. بون اذا الان غادي يكون عندي واحد لوكسيدون 1 بليس واحد لو نومبر ديال لي زيليكترون كيعطيني الريد 1 صاي. اذا هنا راه عارفين ان او 1 كتساوي او 0 1. اذا هنا او 0 نديرو هنا او 0 1 بليس 0,06 sur n log décimal ديال لوكس 1 sur RED 1. Ça y est. La même chose pour l'OX 2 plus M ديال les électrons كيعطيني RED 2. La même chose E2 égale E02 plus 0,06 sur N log décimal ديال LOX 2 sur RED 2. إذا الآن هذا الشيء تقول لي مشابه ملي بغينا نحسبوا كونستون ديكيليبر. اشنو غنحسب هنا وشنو غيوقع؟ إذا وي لو كرايون روج فوالا لو كرايون روج إيسي. بون إذا الآن تو سامبلومون أنا نحاول نضرب كلشي هاد العلاقة غنضربها في بوتيت ان. تبعوا معايا حيت كاينه ان غنضرب بوتيت ان وهنايا باردون هنا خصني ندير ام غنضرب كلشي في بوتيت ام. فوالا اذا الاولانيه في بوتيت ان والثانيه في بوتيت ام وغادي نجمع طرفا. اذا اش غادي يكون عندي؟ غادي يكون عندي ان او 1 بليس ام او 2 ايغال كوا ايغال ان او 0 1 بليس 0,06 لوغ ديال او اكس 1 اذا غنضربو هنا في ان وهنا في ان اذا على الريد 1. اذا بليس ام او 02 بليس 0,06 لوغ ديسيمال ديال او اكس 2 على الريد 2. تري بيان. دونك هنا شنو هما لي كونديسيون؟ اولا غنحاول نجمع هاد لي دو. اذا غادي نجيب ان او 01 بليس ام او 02 بليس 0,06 لوغ عندي بليس. اذا غادي يولي بالضرب اللي غيولي بهذا الشكل او اكس 1 فوا او اكس 2 على الريد 1 فوا الريد 2 صاي. اذا الان حنا قدينا واحد لي كريتير. اذا شنو غادي يوقع دابا ملي كيكون عندي ليكيليبر؟ بيان سور كتكون عندي او 1 كتساوي او 2 كتساوي او ايكيليبر صاي. اذا في هذه الحاله كيوقع ليا واحد الحاجه مهمه بزاف ان او اكس 1 الكونسونطراسيون ديال او اكس 1 كتساوي بريسك الريد 2. اذا لو اكس 1 كتساوي بريسك الريد 2. اذا هادو كيتساوى وكذلك لو اكس 2 كيساوي بريسك الريد 1. هادشي كيكون في ليكيليبر. هاد الكونسونطراسيون كتساوي بريسك لا كونسونطراسيون. دونك هنا كيكون عندك لوغ 1 لوغ 1 هو 0. اذا في هاد الحاله 0 مضروب في 0.060 0. اذا هاد الكتابه كتمشي كلها اش كيبقى ليا وهذا كيساوي او ايكيليبر. دونك كتكون او ايكيليبر دونك اون بو دير تو سامبلومون او ايكيليبر كتساوي ليا ام بليس ان صايي. اذا كيساوي ان او 01 بليس ام او 02. اذا الى بغيت او كتساوي ان او 01 بليس ام او 02 سور ام بلس ان صافي. اذا هذه هي
او ديكيليبر. اذا نتمنى انكم تكونوا فهمتوها مزيان وتكون الامور واضحه. يعني ببساطه ملي كتكون عندك واحد رياكسيون اوكسيدو ريدكسيون كتاخذ او ستاندار ديال الكوبل الاولاني او ستاندار ديال الكوبل الثاني كتضرب في داك ان الاخر كتضرب في ام وكتقسم على ام فوا ان. نديرو واحد بوتيت ابليكاسيون. ناخذ الكوبل لابليكاسيون اللي خدمناها في الاول. بون اذا هذا هو ليكزومبل اللي خدمناه في الفيديو السابق ديال ام ان 4 موال مع ام ان 2 بلس و اف 3 بلس مع اف او 2 بلس. نفترض هنا بغيت لو بوتونسييل ديكيليبر، نطبقوا القاعده ببساطه او اللي كتكون ديكيليبر كتساوي ليا هنا في هذه الحاله ان شكون هو في الاول هو 5 مضروب في او ستاندار ديالها مضروب في 1.51 بليس ام في هذه الحاله الثانيه هي 1 مضروب في او ديالها في 0.77 ديفيزي سور 5 بليس 1 اللي هي 6. اذا كالكيل جيست دي كالكيل بانال وكتحسب لابليكاسيون نيميريك. جيسبر كو زافي بيان كومبري لو كور. دمتم افياء. تهلا.